السلام عليكم. بالبداية أحب أشكر هذن الطيور اللي عرفتني بناس قمة بالأخلاق، يحبون الخير لنفسهم ولغيرهم، وأنا جدا ممنون لمعرفتهم، خصوصا الناس اللي ما يعرفونا ويتمنون التوفيق ويدعونا بالخير. يعني ثبتت انه هاي الهواية يعني للناس الراقية. هاي اول شغلة. شغلة رقم 2، هذني زوج، هذا مقبط الاخ، وهذه شخط ومنقار اسود، طيور اثنيناتن حجال شروال. هذا مجلجل وهاي بين المجلجلة وبين الشعر. هذا جاهز وهاي بالسادسة.